اغلب الناس لما يسووا ريزوتو يحطون كريمه، حنا ما راح نحط كريمه لان الايطاليين وصفتهم الاصليه ما يحطون كريمه. احنا راح ناخذ القوام الكريمي في الريزوتو من النشا اللي موجود بالرز ومن جبنه البارميزان ومن الزبده، هذه كلها راح تعطينا القوام الكريمي.